راح نشوف هل اكو فرق بين ضد الكاس الغالي وضد الكاس الرخيص. طبعا هذا اشتريته ب8 دولار وهذا اشتريته بالدولار ونص. طبعا عندنا عدة تجارب. طبعا اول تجربة هو تجربة الخدش، طبعا ما بها اي خدش وغالي، طبعا غالي هم ما بها اي خدش. ثاني تجربة وهو حرارة، طبعا راح نشوف ينكسر او لا. طبعا اولا سلامة، مهم ما يجي زجاج على العين، طبعا سلامة اولا، لا تجربونها في البيت. طبعا راح نشوف الحرارة، طبعا قبل الحرارة طبعا نشوف هل لزقة جوا الماء يقاوم او لا. طبعا باقي لزقة بكل قوة. نشوف رخيص، لا يعني رخيص اقل، يعني بكل سهولة. طبعا صار غالي 2 رخيص 1. طبعا نجي للحرارة، طبعا سلامة اولا، طبعا اول مرة رخيص، طبعا ما يطق، طبعا غالي، طبعا غالي هم ما انفجر. نيجي للأهم شيء، هل ينكسر أو لا؟ دقيقة هذول خلاص. طبعا أنا مشتري من هذا 2 ومن غالي 2. طبعا نفس الشيء، رخيص جاي شوية كسر، ولكن غالي جاي بكل سلامة. طبعا بكل سهولة طق. نيجي للغالي، نشوف هل غالي نفس الشيء أو لا. طبعا غالي هم نفس الشي طق، ونفس الشي ما وقع للقاع بهذه الطريقة، ولكن بالنهاية فاز الغالي.